السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لمسة مريم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو قريشلات اللي كيجيو رائعين بكمية كثيرة وطريقة سهلة دغيا غتكملوهم وكيجيو لذاذ، المذاق حاضر. بقاو معايا باش نشوفوا المقادير والطريقة. بسم الله على بركة الله. عندنا شوية ديال الملحة، عندنا جوج بيضات، عندنا كاس الا ربع ديال السنيده، اللي عزيز عليه الحلاوة ممكن يدير حتى الكاس عامر. عندنا كاس ديال الزيت، عندنا واحد الساشيه ديال الفاني من وزن 7 غرام، كاس ديال الحليب العبار، كاس ديال العنبه، عندنا 4 معالق كبار ديال الزنجلان، عندنا 2 معالق عامرين ديال النافع، عندنا نص كاس ديال ماء الزهر العمري. كنخلطو مزيان بالطراب اليدوي او ممكن تستعملوا اليد ديالكم حتى يتخلطوا لينا العناصر مزيان. عندنا هنا ساشيه ونص ديال الخماره حمراء تقريبا 12 غرام. عندنا الدقيق ممتاز، ضروري يكون ممتاز. الدقيق هنا على حسب الخليط حتى كتجمع لينا العجينة. كنضيفو شوية بشوية، كنخلطو مزيان. كنضيفو الدقيق شوية بشوية حتى تجمع لينا العجينة، ما خصهاش تكون قاصحة بزاف باش ما تعذبوش في الخدمة. من بعد كنخليو العجينة ترتاح واحد 5 دقائق تقريبا، كنغطيوها نخليوها جانبا. هنا العجينة من بعد ما ارتاحت لينا كنقطعوها قطع صغيرة باش نشكلوها على شكل حرابي. كناخذ قطعه ديال العجين كنسرحوه على شكل حرابيل، من الاحسن تكون رقيقه، كل واحد والذوق ديالو. انا كنفضل انها تكون رقيقه لان درنا خمارة ونص، يعني فاش كتدخل الفران راه كيتزاد الحجم ديالها شوية. كنبقى على الطريقة حتى كنكمل الحرابيل ديالي. انا غادي ندخل الطاوه الاولى ديالي للفران، غادي ندخلها غير تشمع على هذا الشكل، غير تنشف لينا باش ما تعذبناش في التقطاع. انا كنفضل هاد الطريقة على اننا ندخلوهم للفريغو، لان فاش كتدخليهم الفريغو من بعد فاش كتخرجيهم دغيا كيتحيد منهم داك يعني دغيا كي décongela وكيكرفصوا في الخدمة. هاد الطريقة لا، كتدخلوهم الفران غير كيتشمعوا شوية وكتخرجوهم، ما تخلوهمش تيقصحوا بزاف، لان الا خليتهم تقصحوا غيتفرتتوا لكم. صافي بهاد الطريقة دغيا كتكملوا. كيوليو على هذا الشكل. هنا غادي ندخلوهم يكملوا الطياب ديالهم تيتحمروا. هذه الطاوه الثانية حتى هي دخلناها للفران حتى تشمعت لينا العجينة شوية، نشفات لينا مزيان، عاد كنقطعوهم. بالنسبة للطياب ديالهم كتشعلوا الفران لتحت حتى كيتحمروا من التحت، وكتشعلوا عليهم من الفوق حتى كيتحمروا. المهم غنبقى على هاد الطريقة حتى كنكملوا الكمية ديال الحرابي اللي عندي، ونتلاقاو ان شاء الله. هادو هما القريشات ديالنا من بعد ما خرجناهم من الفران، كيجيو محمرين، كيجيو لذاذ، كيجيو هشاش بزاف بزاف بزاف. صراحة غيوليو هما المعتمدين عندكم، كيخرجوا كمية كثيرة. تقريبا راه خرج ليا هذا التبصيل زائد واحد العلبة عمرتها. كنتمنى انكم تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. كنشكركم بزاف، جزاكم الله خيرا، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.